أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا إلهي بحرمة أقوال محمد وأفعال محمد وأحوال محمد وأصحاب محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة بدن محمد وبطن محمد وبركة محمد وبيعة محمد وبراق محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة تولد محمد وتعبد محمد وتهجل محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ثناء محمد وثواب محمد وثبات محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة جلال محمد وجمال محمد وجل محمد ووجهة محمد وجعد محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة حسن محمد وحسنات محمد وحرمة محمد وحال محمد وحلية محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة خلقة محمد وخلق محمد وخطبة محمد وخيرات محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة دين محمد وديانة محمد ودولة محمد ودرجات محمد ودعاء محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ذات محمد وذكر محمد وذوق محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة روح محمد ورأس محمد ورزق محمد ورفيق محمد ورضاء محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة زهد محمد وزهادة محمد وزار محمد وزينة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة سيادة محمد وسعادة محمد وسنة محمد وسر محمد وسلام محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة شرع محمد وشرف محمد وشوق محمد وشاد محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة صدق محمد وصوم محمد وصلاة محمد وصفاء محمد وصبر محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ضياء محمد وضمير محمد وضحاء محمد وضعف محمد صلى الله عليه وسلم.
يا إلهي بحرمة طلعة محمد وطهارة محمد وطهر محمد وطريق محمد وطواف محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ظاهر محمد وظهر محمد وظل محمد وظهور محمد وظفر محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة عشق محمد وعرفات محمد وعلم محمد وعلو محمد وعليم محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة غربة محمد وغار محمد وغرة محمد وغيرة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة كل محمد وقدر محمد وقناعة محمد وقوة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة فخر محمد وفقر محمد وفراق محمد وفضل محمد وفضيلة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة كلام محمد وكشف محمد وكوشش محمد وكتابة محمد وكينة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ليل محمد ولقاء محمد ولياقة محمد ومجاهدة محمد ومشاهدة محمد وملاحظ محمد ومساحة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة نار محمد ونماز محمد ونصير محمد ونقير محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ورود محمد وبقاء محمد ووجود محمد ووديعة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة همة محمد وهداية محمد وهدية محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي يا ري محمد ويكانكي محمد صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم بعدد ما هو المكتوب في لوح والقلم في كل يوم وليلة وساعة ونفس والمحية 100,000 مرة إلى يوم العلم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا إلهي
إلهي بحرمة أقوال محمد وأفعال محمد وأحوال محمد وأصحاب محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة بدن محمد وبطن محمد وبركة محمد وبيعة محمد وبراق محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة تولد محمد وتعبد محمد وتهجل محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ثناء محمد وثواب محمد وثبات محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة جلال محمد وجمال محمد وجل محمد ووجهة محمد وجعد محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة حسن محمد وحسنات محمد وحرمة محمد وحال محمد وحلية محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة خلقة محمد وخلق محمد وخطبة محمد وخيرات محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة دين محمد وديانة محمد ودولة محمد ودرجات محمد ودعاء محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ذات محمد وذكر محمد وذوق محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة روح محمد ورأس محمد ورزق محمد ورفيق محمد ورضاء محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة زهد محمد وزهادة محمد وزار محمد وزينة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة سيادة محمد وسعادة محمد وسنة محمد وسر محمد وسلام محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة شرع محمد وشرف محمد وشوق محمد وشاد محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة صدق محمد وصوم محمد وصلاة محمد وصفاء محمد وصبر محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ضياء محمد وضمير محمد وضحاء محمد وضعف محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة طلعة محمد وطهارة محمد وطهر محمد وطريق محمد وطواف محمد صلى الله عليه وسلم.
يا إلهي بحرمة ظاهر محمد وظهر محمد وظل محمد وظهور محمد وظفر محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة عشق محمد وعرفات محمد وعلم محمد وعلو محمد وعليم محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة غربة محمد وغار محمد وغرة محمد وغيرة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة قل محمد وقدر محمد وقناعة محمد وقوة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة فخر محمد وفقر محمد وفراق محمد وفضل محمد وفضيلة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة كلام محمد وكشف محمد وكوشش محمد وكتابة محمد وكينة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ليل محمد ولقاء محمد ولياقة محمد ومجاهدة محمد ومشاهدة محمد وملاحظ محمد ومساحة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة نار محمد ونماز محمد ونصير محمد ونقير محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ورود محمد وبقاء محمد ووجود محمد ووديعة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة همة محمد وهداية محمد وهدية محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي ياري محمد ويكانكي محمد صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم بعدد ما هو المكتوب في لوح والقلم في كل يوم وليلة وساعة ونفس والمحية 100,000 مرة إلى يوم العلم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
يا إلهي بحرمة أقوال محمد وأفعال محمد وأحوال محمد وأصحاب محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة بدن محمد وبطن محمد وبركة محمد وبيعة محمد وبراق محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة تولد محمد وتعبد محمد وتهجل محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ثناء محمد وثواب محمد وثبات محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة جلال محمد وجمال محمد وجل محمد ووجهة محمد وجعد محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة حسن محمد وحسنات محمد وحرمة محمد وحال محمد وحلية محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة خلقة محمد وخلق محمد وخطبة محمد وخيرات محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة دين محمد وديانة محمد ودولة محمد ودرجات محمد ودعاء محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ذات محمد وذكر محمد وذوق محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة روح محمد ورأس محمد ورزق محمد ورفيق محمد ورضاء محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة زهد محمد وزهادة محمد وزار محمد وزينة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة سيادة محمد وسعادة محمد وسنة محمد وسر محمد وسلام محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة شرع محمد وشرف محمد وشوق محمد وشاد محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة صدق محمد وصوم محمد وصلاة محمد وصفاء محمد وصبر محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ضياء محمد وضمير محمد وضحاء محمد وضعف محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة طلعة محمد وطهارة محمد وطهر محمد وطريق محمد وطواف محمد صلى الله عليه وسلم.
يا إلهي بحرمة ظاهر محمد وظهر محمد وظل محمد وظهور محمد وظفر محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة عشق محمد وعرفات محمد وعلم محمد وعلو محمد وعليم محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة غربة محمد وغار محمد وغرة محمد وغيرة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة كل محمد وقدر محمد وقناعة محمد وقوة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة فخر محمد وفقر محمد وفراق محمد وفضل محمد وفضيلة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة كلام محمد وكشف محمد وكوشش محمد وكتابة محمد وكينة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ليل محمد ولقاء محمد ولياقة محمد ومجاهدة محمد ومشاهدة محمد وملاحظ محمد ومساحة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة نار محمد ونماز محمد ونصير محمد ونقير محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة ورود محمد ووقاء محمد ووجود محمد ووديعة محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي بحرمة همة محمد وهداية محمد وهدية محمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهي يا ري محمد ويكانكي محمد صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم بعدد ما هو المكتوب في لوح والقلم في كل يوم وليلة وساعة ونفس والمحية 100,000 مرة إلى يوم العلم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون برحمتك يا أرحم الراحمين.